نروح لسفينتنا. يا رب ما حد سرق سفينتنا. حبيبي علي، انت سفينتك لو احطها بوسط البحر وفي ناس بيغرقون ما حد راح ياخذها، مستحيل. A few moments later. تعال خذوا السفينه. شلونكم يا جماعة الخير؟ رجعنا لكم في مقطع جديد، وهالمرة راح نلعب mod Blox Fruit في Roblox. وهذه يا جماعة أول مرة أنا ألعب فيها Roblox، يمكن والله ما أذكر إني لعبته قبل، يمكن لعبته مرة في مقطع بس شباب كنت وقتها مريض، يعني ما أذكر وايد أشياء في Roblox. أتمنى يا جماعة أنكم يعجبكم المقطع. غير هذا يا جماعة بنحاول نوصل 100,000 مشترك ونجيب الدرع. لا تنسى الاشتراك وال like يا جماعة الخير، إن شاء الله يعجبكم المقطع. وإذا تبون تشوفون من هالسلسلة وروني يا جماعة حماسكم بالاشتراكات، ونحاول نوصل هالمقطع 1000 like 2000 like شباب، يعني الله يسعدك. انشروا المقطع بين اخوياكم واتمنى تستمتعون وشوفوا الاحداث اللي صارت. والله يا جماعه احداث من الاخر وسرقه عين عينك. ابيكم تشوفون تنبسطون. يعطيكم العافيه، خليكم معنا. واخيرا يا جماعه الخير، مثل ما وعدتكم قبل شهر او شهرين جيتوني في البث المباشر على Twitch، قلتوا لي علي جرب العب Roblox والعب mod شو اسمه Blox Fruit، صح؟ قلتوا لي العب mod. ايش فيه هذا؟ ايش فيه؟ وخر وخر وخر، الله يستر عليك ابن الحلال، انا صغير، ابعد ابعد. يا جماعه قلتوا لي العب mod Blox Fruit. انا من الشباب هذه اول مره العب Roblox في حياتي، حتى ال skin واحد سوى لي اياه وضبطني، ما اعرف شيء، هذا قاعد يضربني. وخر عني يا اخي، انا اسوي مقدمه. طيب يا جماعه الخير، طبعا مثل ما تشوفون قدامكم سويت skin ايزن نفس Minecraft ماين بيس. اذا تبون نكمل بالسلسله هذه وعجبكم لا على المشيه. اذا تبون شباب نكمل اخ لو اني بماين بيس كان بنتك واعطيتك ban لا نهائي. يا جماعه انا قالوا لي شباب اني لازم اكلم هذا في بدايه، اول ما ترسم راح تلقى هذا يكلم معاه. ابو شكلك شكله غبي. طبعا شباب شوف ال skin كيف، بالله skin ايزن شباب ما عليك. Click okay bandit confirm. انا قاعد اسولف، انا قاعد اضغط اي شيء. Okay Z يلا. اوه ايش فيك؟ في امك. Okay okay كذا يضرب. خذ خذ يا شيخ يا عمري. هذا ولا شيء، هذا ولا شيء شباب، هذا ولا شيء. ترى انا للحين ما طلعت الهاكي. راح راح، الله يستر عليك يا عمري يا ايزن، ما ارجلك شباب. ايزن رجال مره. Okay شباب شوفوا على اليسار في حاطين المهمات. انا الحين ذبحت 3 باقي لي 5. يا امك انت، يا امك انت كلب. خلصنا، باقي اخر واحد. يلا يا ايزن يلا يا عمري يا شباب يا عمري. خلصنا المهمة الحين، نروح نكلمه بنشوف شنو يقول لنا. Confirm، قلت له confirm. انا الحين شنو اعيد المهمة مرة ثانية؟ اذبح 5. يلا 5 5. اكتبوا لي تحت في الكومنتات شنو احسن جسم حق Roblox، يعني انا الحين ما اعرف غير هالجسم هذا الصغير مرة. فقولوا لي شباب شنو افضل شيء، يعني انتم اكيد تعرفون احسن مني. خذ يا شيخ خذ يا الله. يا سلام يا جماعه، والله اني فنان يا اخي، مو بس بماين بيس. طيب شباب قبل لا اخذ المهمه انا لاحظت هذا هني فيه 18 شيء. وش ذا؟ Items. وش شنو هذا؟ هذا item ما عندي انا. سولف الموت. ايش هذا؟ هذا عشان اشتري فواكه على طول. Okay اتوقع smoke chop T-Rex more fruits rocket spring. اي والله يا جماعه فواكه. طب نشتري ولا نسحب ولا شنو؟ ابي اشتري هذا. كيف؟ In progress وما ادري شنو. اكتبوا لنا تحت في الكومنتات يا جماعه نشتري فواكه افضل ولا نبدي في البدايه، يعني بدايه بدايه بدايه. اعطونا العلم، يعني ما ندري شو الموضوع احنا. طيب هذا ال items، هذا ال stat. Okay تطوير نفس Elden Ring. Okay. هذا sword ما عندنا sword، gun ما عندنا gun، ما عندنا فاكهه. بطور صراحه ال melee اخليه 10، وهذا خله يلا 9 10 10 10. هذا افضل شيء احس، هذا افضل يعني مقارنتين. طيب يا جماعه وصلتني علوم انه لازم اوصل الى level 10 عشان تعطيني مهمه جديده، فبنقعد نقزرها عند هذا لين ما نصير level 10. صرنا level 10، حلو. New quest available، open your compass menu. Okay يقول افتح البوصله، يقول لي يبعد المكان 298 متر. اوه لازم اروح هناك. Okay boat، نبي سفينه، نبي سفينه. Free free يا خوي تكفى. الله يسعدك يا شيخ. يلا بسم الله نسوق. يا عمري يا عمري يا جماعة الخير، ايزن ملك القراصنة آتي. أنا ما راح أكون ملك القراصنة، أنا راح أصير يونكو. ما في شباب، ابي اصير طاغيه، ابي اصير نفس ماين بيس، نفس ماينكرافت، ابي اكون وحش. وصلنا يا جماعة الخير. وش فيه؟ وش فيه هذا؟ هذا ايش فيه؟ ام معصب. هذا ليه معصب هذا؟ لا اله الا الله. يا هلا يا خوي، ايش الوضع؟ يقول لك monkeys gorilla gorilla king never mind. طيب خلينا نجرب monkeys في البداية، بعدين ننتقل لشيء ثاني، عرفتوا؟ هذولي monkey. بسم الله نقعد نقاتلهم، شوف شو الوضع. تعالوا يا monkey. ها ها، نسيت شباب، مو متعود. جماعة اعلامهم اقوياء ذول، اعلامهم اقوياء، عينهم. ذبحناه ذبحناه، باقي اللي هناك. حلو، باقي لنا يا جماعة 3 بس وننهي المهمة بشكل كامل. في صندوق، في صندوق يا رجال. اعطاني 301 دولار. اعطني اياها بالصدق، ليش تعطيني اياها باللعبة؟ خلصت المهمة. خلصنا شباب من ال monkey، بناخذ الغوريلا. بسم الله، defeat 8 غوريلا. طيب okay شباب، للحين امورنا طيبة. شباب احنا اقول لك انا ما احتاج احد، ليزر عمره ما اعتمد على احد. لاحظوا ترى انا كل سلاسل ماين بيس انا ما اعتمد على احد، انا اعتمد على نفسي دايم، دايما اشخطهم لحالي لاني قوي، لاني مرة بطل. طيب شباب خلينا ندور الغوريلا، ما علينا شباب من هالكلام من المهايطي، انا اكبر مهايطي في التاريخ. اي والله هذا غوريلا، هذا غوريلا، هذا شنو؟ غوريلا غوريلا. نسيت كيف يضرب. ايوه لا هذا مرة fight قوي. يلعن ابليسه والله health ي راح. تعال تعال يا فاشل، خذ يا شيخ حالي. انا ملك القراصنة مستقبلي شباب، لازم ابدي اصير لحالي، لازم افهم شو الوضع. خذ خذ خذ، ابلع ابلع ابلع. طيب شباب اعطونا اشياء واجد، خلينا نضبط وضعنا هنا. نزيد ال melee، نزيد ال melee الى 30، نزيد ال defense ل 26. للحين امورنا طيبة. okay باخذ المهمة الاخيرة، بروح اهاجم على غوريلا هذا الملك. اذا قدرت اتخطى gorilla king ملك الغوريلات فانا اقوى واحد في اللعبة. يقول لك اذبح واحد بس، شكله صعب شباب. ارجع واجههم زي الرجال. في امه. تعال خلاص. يا الله يوفقك. يعني ابليس هذا شوفته معاه سيفين. ايش في علي؟ تكفى تكفى يا شباب، ايش بسوي؟ عندي خطة، خليه ينضرب يوم يصير health ه شوي اهجم. هذه خطة اسمها خطة ليزر الغدار. انا غدار، انا غدار طول حياتي غدار. زين ايش صار؟ فزت فزت، سويت المهمة. قلت لكم شباب اسلوب الغدر، اسلوب الغدر بس ما حيصدق. خلصنا جميع المهمات اللي هنا، وبنروح البوصلة ونشوف شو الوضع. عندنا يقول لك 59 متر. بسم الله. يا اخوي يا اخوي استهدي بالله، استهدي بالله، الله يقطع ابليس، استهدي بالله. ما ابوك السفينة يمدي؟ لا يمدي اسرق السفينة. يلعن ابليس، تركت السفينة يا عمري. شباب تخميس في البحر، بس المهم يقول لي انه هنا السفينة. والله انها جبارة. طيب دقيقة، يمدينا نلوت السفينة، فيها loot ممكن. نشوف الغرفة. ايش ذا؟ ايش هذا؟ ايش هذا؟ ايش هذا؟ وشو؟ blocks. هي فاكهة، لقيت فاكهة في السفينة شباب، سرقت الفاكهة. علي النحشة نحشة نحشة. شوف عندي فاكهة، فاكهة القنبلة. وش هذه؟ فاكهة جديدة هذه، تو نازلة بالسوق شكلها، فاكهة القنبلة. طيب طيب طيب، وش يسوي؟ وش يسوي؟ طيب طيب، وش يسوي؟ وش يسوي؟ Z target bomb، نجرب. اوه يا سلام يا سلام، والله target bomb، فاكهة القنابل المتفجر. شنو اسمه؟ شنو اسمه اللي مع ميدوري يا شباب، اللي في أكاديمية بطلي؟ باكايوكو. باكايوكو لاعب، الله لا يوفق ابليس. اوه يمديني اسويها قوية. انا ادري. لا لا لا، يرحم امك. لا. ابلع يا عمري يا عمري يا عمري. مواجهة واحد ضد واحد. طيب شباب، اللي بيصير اني بزيد قوة الفاكهة 10. ايه عشان نبدي شباب نطلع المواهب الفاكهة، ما ينفع. طيب يا جماعة الخير، اتوقع اني لازم اوصل 30 عشان ابدي اروح اطلع مهمات جاية. فراح نواجه كل شوي ال Gorilla King. صراحة ابي اتدرب شباب، لاني انا ما اعرف ترى اتضارب مع اي مخلوق في التاريخ الا الغوريلا هذا للحين. ابلع. okay باقي لنا شوي على level 30، انا مبسوط جدا. يا سلام يا سلام يا سلام، حتى وانا في المايه اسطوري. شوفوا شباب، مع اني انا ماكل فاكهة بس اني في المايه ما اتضرر. تدرون ليش ما اتضرر؟ لاني قوي زيادة. فحط like يا جماعة اذا انت قوي نفسي، اذا كليت فاكهة تمشي على المويه حط like، اذا انت افضل مني حط اشتراك. بس يا جماعة علموني يا جماعة الخير تحت في الكومنتات كيف ابي اجيب فواكه اقوى من هذه، انا طمعتها صراحة بعد. وكيف اجيب سيوف، ابي زورو، ابي اكون زورو ولا ما ابي زورو، ابي ميهوك. علموني يا جماعة كيف، لا عليكم. طبعا والله ممتعة روبلوكس يا اخي. شلون كذا كنت قبل كنت انتقدها شباب اني ما احبها، ولا والله انها حلوة طلعت. تعال فاكهة القنبلة، قوموا قوموا no. okay وصلنا level 31 واعطونا مهمة لازم نروح لها الان. اول شيء اوه 400 متر، شكلنا بعيد شباب نروح. طيب يا جماعة الخير، انا دائما اروح هناك اخذ المهمة من هالحمار هذا، بس انا ما شفت الا هذا، هذا توني اشوفه. شنو؟ Hello I am زيلوس I sell random physical fruit. اوه يبيع فواكه عشوائية. People knows every okay كل ساعتين. Keep in mind the higher your level is the more it cost you. Okay سولف سولف. Alright. You are not ready. لازم اوصل level 50 يعطيني فاكهة random. Okay هذه مهمة جديدة، هذه لازم شباب نعرق. Okay واصلين احنا 31 الحين، باقي لنا 20 level تقريبا. نروح عند سفينتنا، يا رب ما حد سرق سفينتنا. حبيبي علي انت سفينتك لو احطها بوسط البحر وفي ناس بيغرقون ما حد راح ياخذها، مستحيل. A few moments later. خلوا السفينة. يلا مشينا يا اخوي. روح روح يا طارة. يا جماعة صدقوني اني طارة. شباب اسرق سفينة هذا يمكن فيها سلاح، ما ادري شباب يمديني اسرق السلاح هذا ولا ما يمدي؟ خلنا اجرب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالك؟ Okay ما عنده شيء، ما عنده شيء مسكين. بس شنو؟ ما عنده شيء، مشكلتك. إيه ما عندك شيء. ناخذ سفينتك ونمشي. مع السلامة. طيب شباب نبي نروح الحين يا جماعة للجزيرة هذه. يعني يا جماعة أنا الحين أحس إني ملك القراصنة، طبعاً قاعد أحس إني ملك القراصنة مع فاكهة البومب. وصلنا المدينة يا جماعة، والله حلوة روبلوكس، والله قسم بالله أنا توقعت إنها مو كويسة، بس والله إنها حلوة. هني يقول لي شنو؟ Pirate بوبي، إيش هذا؟ طيب خلينا نبدي مع Pirates القراصنة. Confirm. لازم أفوز على 8 قراصنة. تعال عندي فاكهة البومب أنا. هذول Pirate. اوه يا ال damage. تعال تعال، مسوي قرصان علي. عمري بداية محط القراصنة جاي. شباب احس اني تعبان شباب، تعبت وانا ضغط، والله تعبت وانا ضغط شباب. وصلنا 34 يا جماعة الخير وخلصنا أول مهمة. طيب شباب والله تعبت المهمة هذه صراحة، تعبت جدا، تعب بن لذينة. طيب يقول لي هنا خلصنا شباب على القراصنة، فبنروح عند البريت هذا. بسم الله نذبح 8. اوه ما يمديني اخذ المهمة، لازم اوصل 40. طيب يا جماعة الخير اللي بيصير الحين عشان ما اوريكم شباب كل شوي يتكرر الموضوع، فبلفل لي level 40 وارجع لكم. طبعا يا جماعة الخير بعد عناء طويل وصلنا الى level 40. نروح عند المهمة اللي بعدها واللي هي لازم نذبح 8 من هذول. طيب خلينا نشوف شكلهم. السلام عليكم شباب. شباب انا توني جديد. لا علي مسيرتك انتهت، الصحف راح تكتب عنك ان ذبحك هذا يا جماعة الخير خلصنا المهمة. يا جماعة أحس بتعب، الوضع مو طبيعي، قاعد أفجر وكل شوي تفجير خياس. وصلنا level 42، بنحاول نطور وضعنا. ايش هذا؟ ايش هذا؟ Ghost fruit، فاكهة الشبح، كيف اكلها؟ اذا كلتها اموت ولا عادي؟ كيف شباب، كيف احتفظ فيها؟ يا جماعة انا بغامر وباكل، ان شاء الله ما اموت. بسم الله. Okay ما اموت، حلو الحمد لله. فاكهة الشبح يا جماعة، الحين انا تبغى داني الشبح، داني الشبح. لا الحين يسميني ليزر، سمني داني الشبح. اضغط Z، وش يسوي؟ اوه okay يعطيهم كذا ضربة. Damn يا جماعة damn. والله يا جماعة كني جوكو حرفيا. طبعا يا جماعة الخير اتوقع هذول باقي اخر ناس، باقي لنا level واحد وندخل 50. صراحة فاكهة ال ghost حلوة، دخلنا 50 يا جماعة الخير، بنروح نرجع حق هذاك وناخذ اخر مهمة ونذبح باقي النسخة العبيطة اللي هو هذا. طيب قبل كل شيء لازم نضبط هذا، خله 60، هذا 40 كذا شباب. تقريبا احنا وازنا ما بين كل شيء، بنخلي هذا 3، هذا 3، هذا كامل. هذا شباب لازم نطور الفاكهة، لازم الفاكهة تكون قوية. بسم الله يا جماعة، متحمس ونواجه بوبي، مسمينه باقي الغلابة مسمينه بوبي. وري ام لا شباب ما قدرت اخذها ليه؟ شباب طلع level 55. يلا شباب يلا 55 55، نرجع لكم بعد ما نوصل 55. طبعا يا جماعة الخير اخيرا باقي لنا القليل، ما بقى شيء. راح نكسر هذول. يا عمري الفاكهة يا جماعة، والله فاكهة اسطورية، والله فاكهة ما هي طبيعية يا جماعة. ما بقى لنا شيء يا جماعة على ال level والامور طيبة، ما بقى شيء، ما بقى شيء، خلاص باقي لنا 2، نذبح 2 امورنا طيبة. وخذ يا عمري يا عمري، new level يا جماعة الخير. الحين راح نروح عند الشخص الأخير تقريبا. طيب قبل كل شيء بزيد ال melee وزيد ال defense. Okay هذا البوصلة لازم اروح نكلم هذا ونواجه القرصان باقي. اتوقع بيصير fight ولا بالاحلام باذن الله، باذن الله ان ننتصر عليه ونقدر نفوز. بسم الله. انزل لي، انزل لي يا اهطف شخصية بالتاريخ، انزل لي. اوه انا اسف يا خوي والله ما دريت. شباب هذا لازم حبيبي تعال. اوه مو طبيعي، وش فيه من متى باقي قوي كذا؟ حبيبي ما في هنا القراص، هنا القوة. تعال أول مواجهة يا شباب، وأنا واثق من نفسي إني راح أقدر أفوز على الهاطف هذا المهرج. Okay صار دمه أصفر يا جماعة، لازم أنتبه للضربة هذه حقتها، إذا ما انتبهت GG. طيب الضربة لونها أزرق هذه وخر عنها علي، علي ركز، وخر عن الضربة لونها أزرق. العن ابليس، هذا انا المفروض اني اركز. خذ ويلك. اخر ضربه، اخر ضربه، اخر ضربه شباب، اخر ضربه. يا بسان تور يو جلدت رجل لرجل، جلدت رجل لرجل. هذا الكلام، هذا الكلام. ما عندنا شباب شغل يمين يسار حبيبي، رجل لرجل. طيب يا جماعة الخير، دام انه وصلنا الحين تقريبا 57، فصراحة ما راح نوقف الحلقة، ولكن قبل لا نوقف الحلقة راح نروح يا جماعة عند هذاك اللي يعطيني فاكهات random، عرفتوه؟ بنشوف ان شاء الله يعطينا فاكهة حلوة. كالعادة شباب السفينة زرقت. بسم الله، ونبحر الى الفاكهات ال random. انا متحمس شباب، ودي اعرف الفاكهه اللي بيعطوني اياها. يا سلام يا ايزن، بالله يا جماعه تقييمكم لايزن في هذه الحلقه. ضرب مضارب، قتل، راح اسمي نفسي ايزن القاتل او ليزر القاتل. كيفكم شباب؟ سموني بالكومنتات. هي الى الجزيره وصلنا. متحمس يا جماعه، متحمس. وش الفاكهه اللي بناكلها؟ متحمس يا جماعه، متحمس. صراحة هالحلقة هذه أنا استمتعت فيها جدا، استمتعت جدا. صعبة اللعبة ما أكذب عليكم، ولكن شباب ما في شيء صعب علي، ما في شيء صعب علي. تعال يا الهطفة، تعال عطني. Okay alright، random fruit. بسم الله بسم الله. Bye. وشو؟ نخزنها رجال. اسمع، ليه تبي تضربني؟ حرام عليك، حرام عليك. ليه؟ والله اوري امك. خذ يا شيخ. من اليوم ورايح ما راح احترم احد، راح اهجم على الكل. الفاشل وين راح الفاشل؟ ذبحته انا ولا وشو؟ طيب يا جماعة، طلعت لي فاكهة diamond، زين، فما ادري شنو الافضل، فاكهة ال diamond ولا هذا؟ قولوا لي تحت في الكومنتات، اكتبوا لي يا جماعه، اكلها ولا لا فاكهة ال diamond؟ وعندي فاكهة الشبح. وش تبي؟ تبي ابقسك هنا؟ ببقسك، اوريك من اوريك حجمك، علمك حجمك يا هطف كلب. طبعا يا جماعة الخير، وصلنا كذا لنهاية حلقتنا لهذا اليوم، والاستاذ ليزر هذا وش يبي؟ هذا وش يبي؟ توني شباب جالده، توني قبل شوي جالده. اكتبوا لي تحت في الكومنتات اذا تبون نكمل Roblox ونلعب زي يعني نكمل زيادة. اكتبوا لي تحت في ال comment. اذا عجبتكم حلقة اليوم لا تنسى ال like والاشتراك في القناة. ما بقى شيء على 100,000، باذن الله، باذن الله نوصل 100,000 معاكم. احبكم جميعا، مع السلامة. Statement. The top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey.